ماشي خاصك تجربنا كاملين في نهار واحد. الشهوة كدوز ولكن الضرر كيبقى. الاعتدال هو الرجولة. انا الحريره مفيدة ليك، ولكن ماشي باش تعاود عليا ثلاث مرات. فطر بشوية وخلي المعدة ديالك تخدم براحتها. الافراط ما عمرو كان ذكاء. أنا ضروري، ولكن الكمية هي اللي كتضر. نص خبزة تكفيك، ماشي ثلاثة. دير حسابك قبل ما تندم. الا تزاد السكر عليا راه كنولي خطر عليك. شربني بعقل ولا اختار الماء احسن. انا مقلي في الزيت وهذا الشيء واضح. الا كثرتي عليا الدهون غادي يتجمعوا في جسمك. نقص شوية وتهنى. انا الحريره مفيدة ليك، ولكن ماشي باش تعاود عليا ثلاث مرات. فطر بشوية وخلي المعدة ديالك تخدم براحتها. الافراط ما عمرو كان ذكاء. انا عامر بالسكر والغاز. الا شربتيني كل نهار غير كنزيدك في المشاكل. الماء احسن ليك والباقي غير عادة. انا فيا السكر بزاف. الا كثرتي مني راه كتطلع السكر في جسمك وكتزيد في الوزن. دقيقة ديال المتعة ما تستاهلش التعب طويل.